موجود، عرفته؟ تفضلي. هلا بالنسبه لخزانات المي عصفور لما يوقع فيها نجاسه او شيء ينبغي أن نعاملها هي أقل من 10، نعامل الآثار التي قبل قليل، ننزح 20 دلو و30 يعني معامله وال40 دلو. نعم صحيح صحيح. والغسالات كيف الغسال الآن توماتيك. الآن التوماتيك هي تغسل أكثر من 3 مرات و5 و7، فبالتالي لو خلطت ملابس داخلية أو ملابس أطفال، يعني فرضا واحد يفعل هذا الشيء، هي تفعل أكثر من 3 مرات خلاص يطهر. لا يطهر لغسله أكثر من 3 مرات، لغسله أكثر. لا دعك، لا نبحث بحث مرور ماء الآن، لا بحث، ليس بحث مرور ماء، بحث إنه الماء تغسله عدة مرات، ليس بحث المرور في الايه اختي في الشيء الثابت، يعني ما يبقى راكدا وثم هل له مدخل او لا، فهي تغسل عدة مرات فلا بحث لنا فيها، خلاص طاهر. الان الغسالة التوماتي، الغسالة اللي حوضين، الغسالة الحوضين الانسان بده يتحرز انه ايش؟ انه لا يخلط الملابس مع بعض، اذا خلطها ولا بد الان بده 3 مرات يجففها، 3 مرات يجففها. يجفف الملابس يعني كيف يجففها؟ الآن مثلا جفت، يضع عليها ماء ثم يضع عليها ماء ثم يضع عليها ماء. لا يجففها في نفس النشاء. أقول في الغسالة اللي هي حوضين جفافة الواحدة، مش نضع الملابس، الآن تعصر الملابس تضع عليها ماء، تعصر الملابس تضع عليها ماء 3 مرات. استبدال المي. عرفت كيف نحل مشكلتها؟ هذا إذا اختار. أما ابتداء لا، طبعا الملابس لو أردنا القياس فيها لا تطهر أصلا، لأنه الإجانة هذه اللجن هذا عندما نضع فيه الملابس الآن ووضعنا عليه الماء، صح؟ الماء عندما وصل إلى النجاسة تنجس، ثم بعد قليل شربنا هذا الماء بس بقي في ماء في الملابس، صح؟ وضعت ولنفس الإناء نجس، وضعت عليه ماء تنجس، وستدخلين في دور. يعني هذا التليفون لو وقعت عليه نجاسة وأردت أن تطهريه بالماء من جهة القياس لا يطهر، لأنه كلما وصل الماء إلى النجاسة تنجس. إذا كان موجودا، فلذلك أنتم لاحظتوا كلما وصل الماء إلى النجاسة تنجس، فلن يطهر من جهة القياس، فنقول يطهر استحسانا بغسله بغلبة الظن أو 3 مرات وانتهينا. ولا نعمل بفكرة ورد عليه الماء أو النجاسة وردت على الماء، نحن لا نهتم بهذا التفصيل، يعني وغير موجود في كتبنا بالمرة هل الماء ورد على النجاسة أو النجاسة ورد على الماء، لأنه نفس الشيء، وردت النجاسة على الماء أو الماء ورد على النجاسة، في النتيجة عندنا إيش؟ يتنجس. لكن كل هذا حكمنا بطهارته للحاجة والضرورة. فهمتم كيف بنيناها؟ وخلاص خرجنا من المسألة. طيب انتهينا.